اليوم لدينا نموذج صغير ندخل فيه أرقام. مبرمج هذا النموذج أنه لا يأخذ إلا الأرقام ذات الثماني خانات، أي نحن يجب أن ندخل في هذا النموذج أرقام. نلاحظ أننا إذا تجاوزنا الرقم، إذا تجاوزنا إدخال 8 أرقام يعطينا رسالة يقول فيها الأرقام مسجلة أكثر من 8 أرقام. فإذا إذا حذفنا وضغطنا موافق يعطينا رسالة أخرى يقول الأرقام المسجلة أقل من 8 أرقام. فإذا ويلونها بلون أحمر. إذا البرمجة هي أنه يتحسس بالإدخال. أولا البرمجة الأولى تقول أنه إذا خانة الإدخال تكست بوك كانت لا تساوي الأرقام فإذا قيمتها 0 يرجى إدخال رقم. يوجد رسالة، هذه الرسالة لم ننتبه إليها، أي أننا إذا ضغطنا موافق الآن الأرقام المسجلة أقل من 8 خانات. فإذا البرمجة تتحسس في عند التغيير يرجى إدخال أرقام، أي عندما نفعل النموذج ونكتب أرقام فإنها تتحسس. إذا الأسطر البرمجية الخاصة عند تغيير التغييرات التي تحدث في تكست بوك أننا نقول إذا العدد الموجود في التكست بوك كان أكبر من 8 يظهر هذه الرسالة، تظهر هذه الرسالة. أما البرمجة الأخرى فهي موجودة في ظل الموافق، تقول إذا كان عدد التكست بوك أقل من 8 تظهر الرسالة الأخرى وتلون الأرقام المدخلة بلون أحمر. شكرا لمتابعتكم، إلى اللقاء غدا.